حظيرتها تحصي 426 حافلة، ثلثها سيخضع لعمليات الصيانة بورشة أحمد غرمول، أين جندت فرق تقنية متخصصة في الدهن والسينوغرافيا والتجديد المعمق الخاص بالمحركات. عندنا برنامج خاص هاد السنة لصيانة 104 حافلة، منها 60 حافلة موقفة و40 في اون كور دو ريباراسيون. هنا تاني في هذه الورشة نقوموا بصيانة جميع لي سيستيم تاع الانفورماسيون، دونك عندنا لي فاليدور، اضافه الى الصيانه المعمقه اللي واش نديروا فيها اكزاكتومون سي لا رينوفاسيون تاع لي موتور اي لي بواط ا فيتيس. عندنا الصيانه الخارجيه لا طول اي لا بينتور. برامج الصيانه الدوريه تسمح بتجديد كل ما من شأنه توفير نقل مريح للمواطن. عندنا ان بيدجي دو ابوبري 10 مليار بور لوبيراسيون دو رينوفاسيون، هي تجميل وتحسين الواجهه نتاع الحافله وتنظيفها، لان حتى النظافه هي من تحسين الخدمه العموميه. لكن على المواطن الحفاظ على المكاسب وتثمينها. دونك بيان سور الحاجه تاع ملك الدوله استخدموها لصالح المواطنين، نحن كمواطنين حنا اللي نستفادوا. نقدر نقول بلي راهي نقيه، ولو كان لي سيتوايا يخلوها نقيه ليهم ولغيرهم. ماذا بينا كل واحد يحافظ على الملك العام كما يحافظ على املاكه الخاصه. ماذا بينا احنا كما نقولوا الجزائر ديما القدام، وماذا بينا الشعب كما نقولوا يشوفوا واحد يكسر واحد يخرب ماذا بينا ينهوه. إيتيوزا. وفي إطار تجديد حظيرتها سيستفيد المواطن من خدمة 10 حافلات جديدة جزائرية الصنع قريبا.